بونجور. في لا فيديو اللي فاتت كنا وقفنا هنا وقلنا بلي لوبجيكتيف ديالنا هو نطراسيو، هو نحسبو لا فالور افيكاس et la valeur moyenne ديال كاع لي سينيو اللي تراسينا. ماشي حاجه اللي خصنا نديروها قبل، نوقفوا عليها قبل. هي لا سينيفيكاسيون فيزيك ديال لا فالور افيكاس et la valeur moyenne. اوكي، هاني حسبتها. ومن بعد اشنو غندير بها؟ اشنو كتعني اون فالور افيكاس؟ باسكو في لافان راه هادشي شي حاجه اللي خصنا نزلوها للواقع. راه هاد الشارج هادي راه بوتيتر غتكون واحد الفوغ باغ اكزومبل، وهاد لاليمونطاسيون غتكون هي السيكتور ديالك، هذيك البلاصه فين كدير البريز. دونك انك تحسب لا فالور افيكاس ديال هاد طونسيون بورن ديال جينيراتور ولا لا طونسيون بورن ديال لا شارج ديالك، خاصها تكون عندها اون سينيفيكاسيون فيزيك، خاصها تعني شي حاجه في لا رياليتي. لا فالور موين اوسي خاصها تعني شي حاجه. على فان ديال هاد الفيديو جيسبر انكم تفهموا سي كوا لا فالور افيكاس et سي كوا لا فالور موين فيزيكمون. غادي نحاول نبدا بلا فالور موين، راه سامبل ا اكسبليكي et puis ندوزو لا فالور افيكاس. ليكسبرسيون ماتيماتيك اللي شفناها في وحده من لي فيديو اللي فاتوا باش نحسبوا لا فالور موين ديال واحد سينيال x de t égale a fois sinus ديال اوميغا t هي x de t moyenne symbole ديالها كيساوي 1 sur t l'intégrale sur une période من 0 حتى ل t ديال هذاك السينيال ديالي فوا l'élément ديال l'intégration اللي هو لو طون. ما كتهمنيش هاد ليكسبرسيون في هاد الفيديو هادي. بون، غناخد واحد سينيال بيريوديك، ما غاديش ناخدو سينوسويدال، غناخدو بيريوديك دون مانيير جينيرال، وناخدو تريونغولار. علاش لا؟ دونك هاد السينيال هذا عنده واحد البيريود اللي هي هادي هنا تي، هذا لاكس ديال لو طون، وهذا واحد سينيال نسميوه يكراك دو تي. لا فالور موين ديال هاد السينيال نقدروا نحسبوها الا بغينا باغ لابليكاسيون ديال هاد الفورمول، ونقدروا نحسبوها اوسي الا خدينا لا فالور ديال السينيال في هاد البوين هادي، زدنا عليها لا فالور ديال السينيال في هاد البوين هادي، وفي هاد البوين وفي هاد البوين وفي هاد البوين وفي هاد البوين وفي هاد البوين، كنبقى ناخد دي بوين من السينيال ديالي وكنقسمهم على النومبر ديال لي بوين اللي خديت. ça veut dire quoi؟ الا كانت هاد البوين باغ اكزومبل هي 5، هاد البوين اللي فوق منها هي مثلا 5.1، نكتبها 5، كنزيد عليها 5.1، كنزيد عليها لا فالور ديال هاد البوين اللي هي 5.2 باغ اكزومبل، كنزيد عليها لا فالور ديال هاد البوين اللي هي 5.3، كنبقى غادي وكنزيد لي فالور ديالي. هادي مثلا غتكون هادي قلنا 5.3، هادي 5.4، هادي فاغول جو سي با 6، هادي فاغول 7، فاغول 9، انسي دو سويت. كنجمع كاع هاد لي بوين ديالي، دونك فينالمون غادي نوصل لهاد البوين هادي اللي هي نفسها هاد البوين اللي هي 5، وكنقسم على لو نومبر ديال لي فالور اللي خديت. فهاد ليكزامبل هذا خديت 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. خديت 15 البوين، دونك كنحط 15 البوين. هاد ليكسبرسيون هادي اللي كتبت هنا كتعطيني اون فالور موين، كتعطيني لا فالور موين ديال السينيال ديالي. مي باسكو هاد السينيال هذا كونتينيو، هاد لي بوين اللي خديت ما غاديش يعطيوني اون ريبريزونطاسيون ريال ديال سو كي سباس او نيفو دو سينيال. خاصني ناخد ان نومبر. خديت هنا 15 ديال لي بوين، في هاد لا لين هادي راه كاينه اون انفينيتي ديال لي بوين. ان فيت ما بين هاد لي دو بوين هادي كاينه اون انفينيتي ديال لي بوين. ما يمكنش ليا ناخد هاد البوين وهادي ونهمل اون انفينيتي ديال لي بوين ما بيناتهم. اشنو كنديرو؟ كنديرو لانتيغرال.
Ou l'intégrale, c'est en fait une somme. راه peut-être مني مشيتو ديفينيتيو l'intégrale في l'analyse في الكور ديال l'analyse بديتو بلا ديفينيسيون ديال لا somme خديتو واحد سينيال خديتو واحد الكور اف ودرتو لا somme ديال لي فالور ديالها وعاد من بعد vous avez converti هاد لا somme هاد السيمبول ديال لا somme l'intégrale لا ميم شوز كيطرا هنا لا فالور موين كتقول لينا كنانتيغريو كنجمعو لي بوين لانفينيتي ديال لي بوين اللي كاينين في هاد لا كورب هادي وكنقسموها على النومبر ديال لي بوين ديالنا في هاد لو كاد ديال في هاد ليكسبرسيون هادي كنقسموها على الانترفال تو سامبلومون. تخيل معايا عندي واحد الكلاس اللي فيها 20 واحد باغ اكزومبل وبغيت نحسب لا فالور موين ديال واحد الكونترول ديالهم باغ اكزومبل ولقيت باللي لا فالور موين هذا ليكزامبل 2 لقيت باللي لا فالور موين ديال لا كلاس هي مثلا كتساوي 15 هذا كيعني باللي لا ماجوريتي ديال لي زيتوديون جابوا دي نوت اللي قراب لهاد ال 15 ça veut dire كاينين دي نوت اللي مثلا فوق من 15 كاينين 16 كاينه 17 كاينه 20 بوتيتر وكاينين دي نوت اللي تحت من 15 اللي مثلا 13 14 نقدر نلقى دي نوت اللي مثلا نقدر نلقى زيرو ولكن لا ماجوريتي ديال لي زيتوديون جابوا دي نوت اللي قراب ل 15 علاش حيت هذه هي لا فالور موين ديال هذاك الكونترول شتي فيزيكمون ما غاديش تبان لكم لابليكاسيون براتيك ديال هاد الفالور موين ولكن ملي غادي نوصلوا لو كور ديال لي هاشور غادي نوريكم فاش كتنفعنا تما فريمون غادي تقول او هادشي علاش كيديروها دونك خذوا هاد الريزونمون هذا عقلوا عليه وخدموا به ماشي غير في الالكترونيك في دوطرو ماتيير في المات اوسي ومني غنوصلوا لي هاشور غنعطيكم دي زيكزامبل اللي غيخليونا نخدموا بهاد الفالور موين دون مانيير براتيك بون جيسبر ان هادشي كان واضح ولا على الاقل وضحت لكم شويه دوزو دابا نهضروا على لا فالور افيكاس عاوتاني فيزيكمون شنو كتعني اون فالور افيكاس نكتب لو تيتر ونكتب ليكسبرسيون اللي كنا حطيناها شحال هادي pour le calcul ديال les valeurs efficaces x de t غناخد le même signal x de t égale a fois sinus ديال oméga t la valeur efficace d'après la définition اللي حطينا في وحده من لي فيديو اللي فاتوا x سميناها efficace كنكتبها بهاد لا نوطاسيون هادي نقدر نكتب x ماجوسكول ونحيد الافيكاس مي جو بريفير شخصيا انني نخدم بهاد النوطاسيون هادي حيت كتوضح لي كلشي ما كنبقاش واش هادي فالور افيكاس ولا فالور موين ولا فالور ماكسيمال بون كتساوي غادي ندير هنا واحد الكاري باش نحيد هذيك الغاسين كتساوي 1 sur t l'intégrale ديال x carré de t dt قلنا بلي هادشي ما كيهمناش بوغ لو مومون اللي كيهمنا هو نفهموا شنو كتعني فيزيكمون في الواقع بوغ سولا غادي نمشي سور انترنت وغادي نجيب لكم اون ديفينيسيون اللي غادي نحطها قدامكم هنا فوالا لا فالور افيكاس دابا انا غادي نقرا لا ديفينيسيون وغادي نكومونطي عليها ونحاول نوضح لي تيرم اللي فيها لا فالور افيكاس aussi dite root mean square RMS en anglais d'un courant ou d'une tension غناخد واحد السيركوي رابيدمون فيه واحد جينيراتور دو تونسيون التيرناتيف وغادي ندير معاه اون سيري واحد الريزيستانس R لا طونسيون او بورن ديال هاد الجينيراتور غادي نسميه V de T لو كورون اللي كيمشي من الجينيراتور وكيدخل لا ريزيستانس نسميه I de T حيت فاريابل ولا طونسيون او بورن ديال لا ريزيستانس نسميه V R de T VT
V variable, I variable, R variable. Ok. D'abord, comme la définition d'Yann. La valeur efficace d'un courant ou d'une tension. نقدر نحط هنا un générateur de tension ونقدر نحط un générateur de courant aussi alternative. يقدر يعطيني tension alternative. إلا حطيت نقدر نخدم بجénérateur de tension alternative. Donc la tension varie d'une manière sinusoïdale d'après la formule هذه. أو لا نقدر نحط واحد générateur de courant اللي حتى هو varie d'une manière sinusoïdale d'après la même formule. Dans les deux cas, la définition de la valeur efficace m'a تبدلش. La valeur efficace d'un courant ou d'une tension variable au cours du temps correspond à la valeur du courant continu. هنا كنهضروا على شي حاجه alternative. ولينا دابا كنهضروا على la valeur ديال le courant continu ou la tension continue. Donc غادي نرسم واحد السيركوي غادي نعاود نرسم le même circuit, la même résistance. غادي نحيد هذا الجينيراتور وغادي نحط بلاصتو واحد جينيراتور دو طونسيون. غادي نشد لا ريزيستانس ديالي نخليها كما هي لا ميم فالور ديالها وناخذ واحد الجينيراتور دو طونسيون كونتينيو كونستون كيبدلش لا فالور ديالو. لا فالور ديالو كتبقى فيكس وغادي نسميه في افيكاس. دابا ما غتفهموش علاش سميتو في افيكاس ولكن انا فا ملي غادي نسالي الهضره ديالي غادي تفهموا علاش. بون نرجع عاوتاني لا ديفينيسيون. لا فالور افيكاس نهضر دابا غير على طونسيون غنحيد لو كورون. لا فالور افيكاس دون طونسيون variable au cours du temps correspond à la valeur de la tension contenue produisant un échauffement identique dans une résistance, dans la même résistance. هاد الريزيستانس اللي خدينا هنا كنشوفوا on va appliquer هاد السينيال هاد السينيال alternative على هاد الريزيستانس وغادي نخليها pendant واحد البيريود دو طون. هاد الريزيستانس هادي il va convertir l'énergie électrique اللي كتجيها من هنا هاد الجينيراتور لواحد ليشوفمون واحد l'énergie thermique. هذا هو الفونكسيونمون ديال لي ريزيستانس تو سامبلومون. لا ميم شوز هنا غادي ناخذ هاد الانرجي اللي غتجيني من هاد الجينيراتور هذا غادي تعطيني واحد ليشوفمون هنا. لو كورون دابور كيكون كونستون دونك غادي نديرو بالماجيسكول. لا فالور لا طونسيون او بون ديال هاد الريزيستانس حتى هي كتكون كونستونت غنسميها في مي بويسكو ار والجينيراتور ديالي بجوجهم كاينين هما بجوج في السيركوي. Donc la valeur, la différence de potentiel au bord de la résistance, غتكون V efficace tout simplement. D'abord pour le moment, هاد V efficace راه غير سميه ما كتعني لينا حتى شي حاجه حيت باقي ما درناش on n'avait pas appliqué la définition اللي يلاه قرينا. OK. Donc la définition كتقول لينا بلي la valeur efficace ديال هاد الجينيراتور هذا هي la valeur ديال générateur de tension اللي غتعطينا لو ميم échauffement في هاد الريزيستانس كو هاد الريزيستانس هادي اللي هما بحال في واحد الانترفال دو طون. كنحط هاد الريزيستانس ديالي في هاد السيستم وكنتساين شويه كنقيسها كنلقاها سخنات. كنحط هاد الريزيستانس ديالي في هاد السيستم كنقيسها كنلقاها سخنات. السخونيه في هاد لي دو ريزيستانس كتكون ايدونتيك. هادشي اللي بغات تكون لا ديفينيسيون اون غرو. بون نمشيو دابا شويه للمات باش نديمونطريو اون ريلاسيون ما بين هادشي وهادشي. لا بويسونس dissipée في هاد الريزيستانس هادي P en fonction du temps هي la différence de potentiel au bord ديال هاد الريزيستانس اللي هي V R de T fois le courant qui parcourt هاد الريزيستانس اللي هي I de T. D'après la loi des miles, R VR de T égale R fois I de T. L'objectif ديالي هو نحيد هاد لو I. دونك غادي نابليكي هاد اللوا دوم في هاد ليكواسيون هادي وغتعطيني P de T égale
VR au carré de T sur R. Puisque la résistance اللي عندي في هذا السيركوي en série مع الجينيراتور ديالي donc VR هي نفسها V de T. نقدر نعوض هاد VR ب VT de V de T. Donc P de T, la puissance dissipée au niveau de la résistance هنا كتساوي V de T au carré sur R. هاد l'expression هادي je vais l'encadrer. Je vais faire la même chose de l'autre côté. Les variables que j'ai définies هنا مختلفين على les variables هذا السيركوي هذا ما عنده علاقة بالسيركوي هذا pour le moment. P de T كتساوي la différence de potentiel au borne ديال هاد الرésistance V efficace fois le courant. D'après la loi d'Ohm ما غاديش نعاود نكتبو عاوتاني P de T égale V efficace au carré sur R. هاد l'équation هادي je vais l'encadrer. كتشوف باللي V efficace راه constante. هاد الفالور هادي راه constante وهاد الفالور هادي راه constante. دونك نقدر نحيد هاد T بيسكو هاد P هادي حتى هي constante. وغادي نكتبها كبيرة بحال هكا P. اوكي. رابيدمون غادي نطراسي الجراف ديال هاد P de T وهاد P de T اللي عندي هنا. هادي c'est une constante donc P en fonction du temps كتكون une ligne. وهادي variable ولا variation ديالها كتكون بحال هكا pendant une demi-période و pendant la deuxième demi-période هاد الكاري هذا كيخلي كلشي بوزيتيف دونك غادي يولي عندي كراف بحال هكا. قلنا d'après la définition باللي la valeur efficace هاد الفالور اللي حطيناها هنا il va causer le même échauffement في السيستم ديالي pendant واحد البيريود دو طون كو هاد الجينيراتور هذا. Le problème اللي محطوط هنا je ne peux pas comparer valeur par valeur هاد البويسونس هادي اللي كي varie en fonction du temps مع هاد البويسونس هادي. هنا P de T ما يمكنش ليا ناخد مثلا la valeur à T égale 2 secondes ونكومباريها هنا مع la valeur à T égale 2 secondes. علاش؟ حيت لا كومباريزون في هاد البوين هادي مختلفة على لا كومباريزون في T égale par exemple 20 secondes. لا فالور هنا كتبقى توجور كونستانت اللي هي هادي مي لا فالور هنا كتساوي 0 مثلا. اشنو كندير؟ كنحسب لا فالور موين ديال هاد السينيال ديالي اللي كاين هنا et je la compare avec la valeur moyenne ديال هاد السينيال هذا. je vais appliquer la définition اللي حطيناها قبيله directement هنا كتبت la valeur moyenne ديال P كتساوي V au carré sur R. علاش؟ حيت دابخي هذيك الديفينيسيون فيزيك اللي هضرنا عليها راه غير كنجمعوا النومبر هاد لي بوين هادي لا فالور ديال هاد البوين مع هاد البوين مع هاد البوين مع هاد البوين وكنقسموها على النومبر توتال ديال لي بوين. هنا ناخد نيمبورط كاين نومبر ديال لي بوين اللي بغيت، ناخد 10 ناخد 20 ناخد 100 نقسمهم على لو نومبر ديال لي بوين غتبقى لا فالور فيكس حيت ما كتبدلش. دونك لا بويسونس موين ديسيبي هنا راه هي في افيكاس كاري سور ار. فهاد ليكسبرسيون فهاد لو كا هذا لا فالور موين افيكتيفمون خصني نحسبها. كنتبع لا ميم فورمول لا فالور موين ديال بي دو تي égale 1 sur t l'intégrale ديال P de t dt. La valeur ديال P de t هي V de t au carré sur R dt. هاد V carré c'est une valeur sinusoïdale, ça égale 1 sur t. L'intégrale ديال Vm V maximal هنا سميناها A donc نخلي la même notation A fois
sinus ديال اوميغا تي هادشي كامل au carré dt sur r. هاد الار غتخرج، هاد الار حتى هي غتخرج. سينوس كاري غادي نبدلوه بالاكسبرسيون ديالو، غنكتبها لكم هنا. سينوس كاري ديال تيتا كتساوي الكوس او كاري ديال دو تيتا موان زان هادشي كامل سور دو. صراحة ما عنديش خاطر باش ندير هاد الانتيغرال، ديجا خدمنا عليه في دي فيديو فاتو. غنعطيكم ديراكتومون لا ريبونس. دابخي لا ديفينيسيون اللي هضرنا عليها قبيله، خاص هاد البويسونس هادي اللي ديسيبي في السيركوي اللي فيه جينيراتور ديال طونسيون التيرناتيف تكون كتساوي لا بويسونس ديسيبي في السيركوي اللي فيه جينيراتور طونسيون كونتينو. A carré sur 2 R égale V efficace carré sur R. كتمشي ال R مع ال R وهادشي كيعطيني V efficace كتساوي كندير لا راسين A sur la racine de 2. وشتي هاد ليكسبرسيون هادي pour un signal sinusoïdal هي نفسها اللي غادي تلقاو si vous avez appliqué هاد définition هادي. X efficace au carré égale 1 sur t l'intégrale sur une période من 0 حتى ل t ديال x carré de t dt. ومن هنا جات la définition ديال la valeur efficace. Bon, j'espère أنني نفعتكم شوية et on se rencontre la prochaine fois pour réaliser des calculs. هاد المرة غادي نحسبوا la valeur moyenne et la valeur efficace ديال كاع هاد لي سينيو هادو.